خوتي المغاربه، السلام عليكم، تحياتي لكم، كنحييكم في كل مكان. خوتي المغاربة داخل الوطن او خارج الوطن، كنحييكم تحية حارة وعزاز وغاليين. جيت قدام هذا السور، هذا السور ديال بافتاح. ربما تقولوا علاش جبت قدام هذا السور ديال بافتاح؟ لان السلطات ديالنا كتقول لك ضربوك الافارقه، قطعوا لك يديك، قتلوك، يتموك ولادك، عوقوك، طلع مع السور. ها انت شوف، طلع على السور، مع السور الا لحقتيها. السور شحال عالي، الا لحقتيه سير طلع فوق منه ولوح راسك ولا دير اللي بغيتي ولا انتحر ولا ما عندهمش مشكل هما. لان هادشي كنديرو، عرفتي علاش؟ لان ما اتصلش بيا مسؤول يهدن لي النفس ديالو، ما بغيت منه والو. انا غانيني الله سبحانه وتعالى، واخا انا فقير غانيني الله بالنعمه، الحمد لله، بالكرامه ديال الله سبحانه وتعالى. ما عنديش والحمد لله، عندي الشعب المغربي يكفيني. احسن غنى هو الشعب المغربي. اللي كنقول لك هو هذاك. علاش كنقول ندير هادشي هذا؟ باش عارف راسي. قال لك لا اله الا الله. غير قلت لكم علاش جيت مع السور، وهذاك باش السلطات كتقول لك طلع مع السور، sauter، حرق راسك، نقاز، موت، يتقطعوا لك رجليك، يتقطعوا لك يديك، دير اللي بغيتي. ما هذاك علاش جيت مع السور، وكنشوف السور واش نقدر نطلع فوق منه ن sauter ولا نطلع مع الحيط ولا هذا. ساعات ما لقيتش، السور عالي عليا، وعندي الله سبحانه وتعالى اللي على من السور، والشعب هو اللي بنى السور. غير اللي بغيت نقول لكم، الافارقة عندنا في البلاد، عرفتي اجرام تيديروا. كيقولوا لي الناس كيجيو عندي، كيتصلوا بيا الصحافه، كيقولوا لي يعني هذه غير اللي قتلوا الناس، غير هذا السيد اللي تقتل، يعني كيفاش الطريقة اللي باش قتلوه، الطريقة غير باش قتلوه. الله يجازيكم بخير، طريقه يعني ما عمرها وقت. افلام هوليوديه، افلام امريكانيه طبقت عندنا في القيصريه العلاج فاس. وتصور السيد يعني حشيو له التيشورت في فمو، راه ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. يعني صوفيط ما يزولوها له ويحشيوها له في فمو ويدفعوا عليها بالعود، راه ما كايناش في بلاد وما عمرها وقعت. والني بالاضافة عن النساء اللي ما كيبغوش يبانوا في وسائل الاعلام، اللي ما كيبغوش يبينوا في الصحافه، النساء اللي كيجريو كيديروا ال sport في الصباح وكيغتصبوهم. العدد ديال النساء عندهم la famille ديالهم، عائلتهم، ما بغاوش يبانوا في الكاميرات، ما بغاوش هذا، يعني احتراما للشوهه ديالهم، ما بغاوش يتشوهوا هما، احتراما لعائلتهم وللشعب المغربي. وراه ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. اش بغينا حنا عاد هاد بهاد الافارقة نديرو بهم؟ اش بغينا بهم؟ اش بغينا بهاد الزين، هاد الخيرات اللي جابوا لنا؟ اش بغينا بهاد الخيرات؟ الله يكثر خيرهم، يخليو عندهم، يضيفوهم هما اللي بغاوهم، اللي جابوهم يضيفوهم هما، شكون ما كان اللي بغاهم يضيفهم هما. احنا ما عندناش غرض بهم، حنا ما عندناش، حنا عندنا الشعب ديالنا عزيز. يقطعوا له يديه واللي يقتلوه واللي يتموا في ولادو، ما عندنا ما نديرو حنا بهذا الشيء هذا. حنا ما محتاجينش لهذا الشيء، غير اللي فينا يكفينا، غير اللي عندنا. المجرمين اللي عندنا ديالنا حنايا قادرين بارك علينا، وكنقلبوا عاد كيفاش نعالجوا هذه المشاكل هذه. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. الشعب هادشي بغيتو العلاج. الافارقة ما تعتقوهمش في السطوبات، ما تعطيهمش في السطوبات اصاحبي. راه عندكم جيرانكم، عندكم عائلتكم، عندكم ارامل ديالكم، جيرانكم. الله يجازيكم بخير، عتقوهم، عتقوا الناس ديالكم، عتقوا الشباب ديالكم اللي كيقراو. عندنا ناس ديالنا مرضين في الاطباء، عندنا في سميتو، بعد علينا. ما عندنا ما نديرو بهاد الزبل، حاشاكم، ما عندنا ما نديرو بهاد الزبولات هادو. ما تدوروش معاهم في السطوبات، ما تعتقوهمش، يمشيو بحالهم، يمشيو بحالهم اصاحبي، يمشيو بحالهم. الشكوى الله سبحانه وتعالى، حقرونا، حقرونا وعوقونا في يدينا، ما بقيناش نقدروا نشوفوا في يدينا وفي ولادنا. النفسه ديالنا، النفسانيه ديالنا محطمه. الشكوى الله سبحانه وتعالى، الشكوى ربي الحبيب. الله يدير شي تاويل الخير. كنشكي لكم اخويا، اخوتي الشعب، كنشكي لكم كاملين. الشكوى الله سبحانه وتعالى، الله يجازيكم بخير. ما قدش صافي، ما قديش نزيد نكمل. الله يرحم الوالدين، partagez هذا الشيء يوصل لاي واحد مسؤول كيهمو هذا الشيء هذا، ولا كان مسؤول على البلاد. الله يجازيكم بخير، وصل علينا هذا الشيء هذا، partagez، الله يرحم لكم الوالدين. شكرا، حياكم الله.